السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم في أولى محاضرات سلسلة تعلم فيديوهات السبورة البيضاء أو الوايت بورد أنيميشن، ولكن المرة دي هنستخدم برنامج دودلي. وبرنامج دودلي ده يعتبر من البرامج المميزة في عمل فيديوهات السبورة البيضاء لعدة أسباب. أول حاجة، يعتبر برنامج سهل الاستخدام وبنتعامل معاه ببساطة أكتر من البرامج الأخرى زي الفيديو سكرايب. تاني حاجة، بتخلص المشروع بتاعك بسرعة. يعني لو هنعمل مقارنة بين برنامج دودلي وبرنامج الفيديو سكرايب، وحضرتك هتشتغل على مشروع مثلا مدته 5 دقايق، يعني عايز تعمل فيديو مدته 5 دقايق، يا ترى هنخلصه أسرع ببرنامج دودلي ولا ببرنامج الفيديو سكرايب؟ طبعا دودلي هنخلص البرنامج أسرع لأنه سهل الاستخدام وبسيط. الحاجة الثالثة، تعتبر تكلفة الاشتراك في النسخة المدفوعة من برنامج دودلي أرخص بكتير من النسخة المدفوعة للبرامج الأخرى. طب يا ترى النهاردة في المحاضرة هناخد إيه؟ أول حاجة هنعرف يعني إيه فيديوهات السبورة البيضاء أو الوايت بورد أنيميشن، وهنعرف يعني إيه برنامج دودلي، وهنعرف إزاي واجهة البرنامج وإزاي نستخدم البرنامج ده ببساطة. في البداية بقى تعالوا نتعرف يعني إيه فيديوهات الوايت بورد أنيميشن والبرامج اللي بتستخدم في عمل فيديوهات الوايت بورد أنيميشن، سواء برنامج الفيديو سكرايب أو دودلي. طبعا هي عبارة عن البرامج دي بتدمج ما بين الكلمات والصور والرسوم المتحركة، بحيث ان هي تستخدم في توضيح افكار معينة، سواء كنت معلم او كنت مهندس او كنت طبيب او كنت مثلا شغال في التنمية البشرية وحابب تقدم فكرة معينة لجمهورك من خلال فيديوهات الوايت بورد انيميشن. تعتبر هذه الفيديوهات مناسبة جدا لعرض افكارك وتوضيحها لجمهورك، وتبدأ تستغلها في انك انت تعمل منها فيديوهات سواء على منصات العمل الحر او على منصات التواصل الاجتماعي، سواء الفيسبوك او اليوتيوب او اي منصة اخرى. ممكن حد من حضراتكم يسألني سؤال، هل يا ترى فيديوهات الوايت بورد انيميشن دي عليها اقبال لو انا بدأت اشتغل بيها؟ تعالوا كده نعرض لحضراتكم بعض القنوات اللي موجودة على اليوتيوب وبتشتغل بفكرة فيديوهات السبورة البيضاء او الوايت بورد انيميشن ومحققة شهرة كبيرة وجايبة نسب مشاهدات عالية. تعالوا كده نستعرضها مع بعض. عندنا هنا قناة أسلوب، والقناة دي ما شاء الله عليها 1,600,000 مشترك، والفيديوهات بتاعتها كلها بتعتمد على فيديوهات السبورة البيضاء أو الوايت بورد أنيميشن. ولو نشوف هنا نسب المشاهدات، ما شاء الله الفيديوهات كلها عاملة 135,000 مشاهدة و240,000 مشاهدة و66,000 مشاهدة، فعليها نسب مشاهدة عالية. نيجي لنموذج تاني زي نموذج قناة أخضر، ودي تعتبر من القنوات المميزة اللي بتستخدم فيديوهات السبورة البيضاء، ودي تقريبا عليها 2,400,000 مشترك، والفيديوهات بتاعتها محققة نسب مشاهدة عالية 12,000 و15,000، وفيديو هو من 3 ساعات عامل حوالي 1000 مشاهدة. وطبعا ميزة فيديوهات السبورة البيضاء ان هي بتجذب المشاهد من اول ثانية لحد اخر ثانية، يعني الفيديو هنا المشاهد بيسمعه كله، وده طبعا بالنسبة للعمل الحر وقنوات اليوتيوب والفيسبوك تعتبر حاجة كويسة جدا، لان بترفع حاجة اسمها الRPM، وبالتالي بيكون قيمة 1000 مشاهدة هنا كأرباح من اليوتيوب بيكون ليها قيمة أعلى لما يكون المشاهد بيسمع أول دقيقة أو دقيقتين من الفيديو بعد كده بيقفله. نشوف نموذج تاني أهو، اللي هو نموذج قناة شخبطة. القناة دي عليها 700,000 مشترك، والفيديوهات برضو جايبة نسب مشاهدات عالية، 15,000 مشاهدة و52,000 مشاهدة، وطبعا دي تعتبر من القنوات المشهورة جدا في مجال الوايت بورد انيميشن. طيب انا بعرض ليه نماذج زي دي. اول حاجة طبعا النماذج دي لازما وانت بتبدأ تشتغل في مجال اللي هو الوايت بورد انيميشن او فيديوهات السبورة البيضاء، محتاج انك انت تعمل حاجة اسمها تغذية بصرية عشان تبدأ تشوف افكارك هتنفذها ازاي. فحضرتك لما بتشوف القنوات دي وتبدأ تتفرج على الفيديوهات فيها، تبدأ بيجيلك أفكار إنك أنت إزاي تبدأ تنفذ فيديوهاتك بأفكار إبداعية، وإزاي تبدأ تنظم عندك الشاشة، وإزاي تبدأ تتحرك وتنتقل من جزئية لجزئية في الفيديوهات بتاعتك بعد كده إن شاء الله. تعالوا بقى بالنسبة للجزء الثالث من محاضرة النهاردة، وهي عبارة عن واجهة برنامج دودلي. طبعا هي واجهة بسيطة وسهلة الاستخدام. طبعا عندك هنا على اليسار اللي هو Create New Videos،
لو انت محتاج تنشئ الفيديو بتاعك. هنا بقى في المنتصف كل الفيديوهات اللي انت عملتها قبل كده، وفي الجزء الاسفل ده هنا بتكون عبارة عن الفيديوهات والعناوين بتاعتها، ولو انت عايز تبدأ تشتغل عليها تضغط على اوبن هنا وتكمل شغل عليها. وعندك هنا على اليسار في حاجة اسمها بروجكتس، دي اللي هي كل المشاريع اللي انت اشتغلت عليها. طبعا انت بتبقى حاطط كل مشروع بتاعك في فولدر معين موجود في المكان ده، تضغط على الفولدر وتبدأ تكمل شغلك على المشروع بتاعك لحد ما تخلصه، وبعد كده تبدأ تعمل له ريميندر. هنا برضو في الجزء اللي فوق هنا برضو بيديك عبارة عن صور مصغرة في المكان ده كده، هنا صور مصغرة للمشاريع اللي انت اشتغلت عليها قبل كده. لو بصينا هنا في حاجة اسمها تمبلتس، التمبلتس دي عبارة عن نماذج موجودة جاهزة على البرنامج، ميزتها انك انت بتبدأ تتفرج عليها، بتديك تغذية بصرية بحيث انك انت ممكن تبدأ تنفذ افكار زيها، او انك انت ممكن تستخدمها وتبدأ تعمل عليها تعديل بسيط وتضيف لها حاجات باللغة العربية وتبدأ تشتغل عليها عادي. وطبعا هنا النماذج دي هو مصنفها لك في شكل كاتيجوريز، فئات. حاجات بقى هنا هوليديز اندستري اللي هي في الصناعة والماركتينج في التسويق وحاجات زي كده، وفي السيلز المبيعات والسوشيال ميديا والتريننج. فتبدأ انت تختار المجال اللي انت محتاجه وتبدأ تشوف فيه اللي هو النماذج اللي مديها لك علشان تبدأ تنفذ افكار زيها. في كمان في حاجة اسمها ماي بيد تمبلتس اللي هو نماذج مدفوعة، تضغط عليها وتبدأ ممكن تشتري بعض النماذج الموجودة داخل البرنامج وتعدل عليها، ولكن انا ما بنصحش بحاجة زي كده. انت ابدأ شوف النماذج اللي هي فري غير مدفوعة، وابدأ صمم حاجات زيها او استفيد منها وصمم عليها الشغل بتاعك. دي بقى عبارة عن الواجهة بشكل عام. طب لو انت بقى محتاج تعمل مشروع هتضغط فين؟ اول حاجة هتضغط على كرييت نيو فيديو، تعال نضغط عليها كده بيفتح لك الواجهة دي. تمام كده؟ طيب اول حاجه هنا بيقول لك حدد لي الستايل اللي انت هتشتغل عليه. هل انت محتاج تشتغل على الوايت بورد اللي هي السبوره البيضاء، ولا محتاج تشتغل على السبوره السوداء ديت اللي هي تشالك بورد، ولا السبوره الزجاجيه اللي هي جلاسز بورد، ولا محتاج تصمم سبوره معينه حسب المشروع بتاعك؟ فانت هنا بتبدا تختار السبوره اللي تناسب المشروع بتاعك. في المكان ده بتحط اسم المشروع، او ممكن نضغط عليها مثلا ونكتب الوايت بورد. بعد كده الجزء اللي تحت اللي هو الريزوليوشن. ويعني ايه الريزوليوشن هنا؟ طبعا هنا بيقول لك يا ترى انت الفيديو اللي انت هتشتغل عليه ده او المشروع ده هتنشره على انهي منصة. لو انت هتنشر على منصة مثلا اليوتيوب يبقى انت محتاج هتختار الريزوليوشن اللي هو 1080p اللي هو بيجيب لك العرض اللي هو 16:9، وطبعا بيحطها لك في المكان ده مباشرة. طب لو انت محتاج تعمل مشروع على الفيسبوك او الانستجرام بتروح مختار الفيسبوك او الانستجرام، هتلاقي الابعاد بدأت تتغير واتغيرت اهي في شكل السبورة البيضاء، واصبح خدت الشكل الايه المربع. طبعا نلاحظ حاجة، لو انت محتاج بقى تخصص حاجة معينة وبدأت تختارها هنا وتبدأ تختار اللي هو كاستم في الجزء اللي تحت وتعدل في الارقام دي. لو انت هتعدل هنا اهو، بص محتاج تعدل في الوايت وتعدل كمان في الهايتس. تمام كده؟ طب لو احنا حاطين علامة صح في المكان ده اللي هي كونستريشن اسبيكت ريتيو، بص كده هنا اتعدل في المكان ده يعدل لك الناحية التانية عشان يحافظ على الدايمنشن الخاصة بأبعاد المشروع بتاعك اللي انت هتشتغل عليه. طبعا طالما انت اخترت هنا كاستم كلر تبدأ تضغط على اللون الاخضر هنا وتبدأ تختار الالوان اللي انت محتاجها وتختار درجة اللون اللي انت محتاجها بالنسبة للسبورة بتاعتك، وليكن اللون ده خلاص. وبعد كده هنا ايه تبدأ تقول له كرييت. طب لو انت محتاج مثلا تخلي الخلفية بتاعت الشاشة كصورة، تختار هنا اللي هو كاستم ايمج وتروح ضاغط على براوز فايل، ويبدأ هنا يفتح لك طبعا الصورة اللي عندك على الجهاز. تختار المنظر اللي انت محتاجه وتقول له اوبن، بص كده هنا اهو وتقول له دان. خلالك هنا ايه بقى الخلفية بتاعت السبورة بتاعتك بالمنظر الطبيعي او بالصورة اللي انت ايه اللي انت اخترتها، وبتقول له كرييت. تمام كده؟ يبقى انت هتحدد السبورة اللي انت محتاج تشتغل عليه. احنا هنا نشتغل على الوايت بورد، وهنختار كمان اللي هي الدايمنشن او الابعاد اللي هو 1080 عشان هننشر على اليوتيوب، واقول له كرييت. خد بالك بقى ايه اللي بيحصل هنا اهو، اصبح موجود هنا عندك في المنتصف اسم المشروع بتاعك، وده بقى هنا الصفحة او الشاشة اللي انت هتشتغل عليها.
تمام. هنا الجزء ده المكان اللي انت كل اللي هتعمله هيظهر لك في المكان ده، وهنا بقى الجزء اللي تحت ده عبارة عن التايم لاين الخاص بكل حاجة، وهنشرحهم واحدة واحدة. نبدأ هنا أول حاجة بالأيقونة دي اللي هي اسمها سينز. دي عبارة عن المشاهد الجاهزة الموجودة داخل البرنامج. لو انت عملت سكرول هنا ونزلت لتحت هتلاقي مشاهد كتير جدا، والمشاهد دي كلها عبارة عن لونها أبيض وأسود، صح كده؟ طب لو انت محتاج تلون المشاهد دي، شايف علامة الكرة اللي هي عليها الألوان دي اسمها ايه؟ دودلي رينبو اوف. لو اوف هتلاقي يجيبها لك ابيض واسود. طب لو انت ضغطت عليها وخليتها اون، بص كده المشاهد بدأت تتلون اهو. تختار المشهد اللي انت محتاجه، وليكن المشهد ده كده، تروح ضغط عليه دبل كليك او سحبه افلات بالطريقه دي. حط لك المشهد في المكان ده واصبح موجود عندك في التايم لاين اهو من اسفل. تمام كده. وتبدا طبعا تشوف كل بقى المشاهد وتبدا تختار المشهد اللي يناسب المشروع بتاعك. وليكن هنضيف المشهد ده كمان اهو. طبعا لو انت هنا عاوز تضيف المشهد ده وتسحبه كده هنا سحبه افلات، بيديك هنا رساله بيقول لك هل انت محتاج ان انا اعمل زي ريبليس او استبدال للمشهد الموجود بالمشهد الحالي. لو انت عاوز تعمل كده هتقول له اوكي موافق. لو انت عاوز لا هتجيبه في المشهد اللي بعده هتقول له لا كنسل. طب هتعمل ايه عشان تضيف المشهد اللي بعده؟ تروح ضغط على علامه الزائد دي، هيضيف لك اهو، وتروح اعمل سحبه ايه وافلات. تمام. عايز تاخدها بالالوان هتسيبها زي ما هي كده، عايز تخليها ابيض واسود تروح ضاغط على رينبو، تخليها اوف هيخليها لك باللون الاسود. طبعا تروح عامل سحب وافلات مره ثانيه، وهتقول له بقى المره دي اعمل لي ايه؟ ريبليس، خليها لك بالمنظر ده. تمام كده. طيب هنا بقى بالنسبه للسينز اللي هي المشاهد دي، طبعا هو مصنفها لك هنا على الجزء اهو حاجه اسمها كاتيجوريز. لو انت ضغطت عليها جايب لك هنا اول وماي لايبراري. طبعا اول اللي هي كل المشاهد الموجوده في البرنامج اللي انت عملت لها ادخال من خارج البرنامج للبرنامج بتاعك. تمام كده. طيب نيجي بعد كده حاجه هنا اسمها الكاركترز. لو ضغطنا عليها كده جايب لك هنا كل الكاركتر الموجوده في البرنامج، وطبعا برضو مصنفهم لك كاتيجوريز. ماي لايبراري قلنا الشخصيات اللي انت ممكن تدخلها من خارج البرنامج، وبعد كده حاطط لك الشخصيات بقى ومصنفهم لك كاتيجوريز بيزنس وكاجوال وترندي. تعالوا كده نشوف البيزنس اهو. بص دي كلها شخصيات جايبها لك ابيض واسود، عايز تلونها اضغط على الرينبو بتاعك. تمام كده. وابدا تلاقيها اتلونت معاك. تمام. طب ده بالنسبه للكاركتر. نيجي بعد كده حاجه اسمها بروبس اللي هي برضو الصور التوضيحيه، برضو نفس النظام مصنفها لك كاتيجوريز اهو. ماي لايبراري والانيمال والبيردس والبراندس والسيليبريشن والحاجات دي كلها. طبعا هنا برضو جايب لك حاجه اسمها سيرش، يعني انت ممكن تبحث عن الصوره اللي انت محتاجها، بتكتب اسمها باللغه الانجليزيه ويبدا يجيبها لك. تمام. طيب بعد كده هنا علامه الايه اللي هي علامه التكست. طبعا جايب لك هنا انماط عديده من الخطوط، بتختار الخط اللي انت محتاجه وتبدا تضيفه. بعد كده هنا الساوند، وطبعا هنا الساوند هنا مصنفهم لك كاتيجوريز ماي لايبراري والميوزك والساوند افكت. هنا بقى في ميزه موجوده في الدودلي اللي هي الساوند افكت. لو سمعنا حاجه زي كده اهي نبدا نضيفها بقى على الشغل بتاعك وانت عمال ايه تشتغل في المشروع بتاعك. كنا الاول في اي برنامج تاني كنا بعد كده بعد ما خلصت المشروع بتاعك بدخله على برنامج مونتاج، وتبدا تضيف بقى اللي هو ايه الساوند افكت والمؤثرات الصوتيه دي في مره اخرى غير الشغل بتاعك. لكن دلوقتي اصبحنا ممكن تضيفها وانت بتعمل الفيديو بتاعك. بعد كده في حاجه اسمها الماركت بليس، ممكن تشتري بعض المشاهد من داخل البرنامج، واحنا زي ما احنا قلنا ما بننصحش بحاجه زي دي. انت عندك مصادر كتير بعد كده هنتعرف عليها ازاي تضيف او تجيب منها كل اللي انت محتاجه وتبدا تدخله للبرنامج. نيجي بعد كده بالنسبه للجزء اللي تحت، خد بالك من حاجه اسمها سيتنجز. السيتنجز دي اعدادات للمشروع بتاعك كامل. لو انت ضغطت عليها بيجيب لك هنا شكل اليد، هل محتاج اللي هو الليفت هاند ولا الرايت هاند؟ هل الايد اللي هتكتب هتكون اليسار ولا اليمين؟ طيب يا ترى هنا لو انت اخترت الرايت هاند، هنا بقى بيقول لك ريال هاندز اللي هو الايد الحقيقيه، شكل ايدك كده وانت بتكتب، وتبدا تختار الشكل اللي انت محتاجه ولون القلم اللي انت محتاجه. طب لو انت محتاج قال لك ده في كمان حاجه اسمها نماذج كرتونيه، تختار النموذج اللي انت اللي انت محتاجه. ده بالنسبه للجزء ده. طبعا انت ممكن بقى تضيف زي ما احنا قلنا اللي هي الرينبو الالوان او من غير الالوان. نيجي بعد كده بالنسبه للجزء اللي هو طبعا ده هنا عنوان المشروع بتاعك الوايت بورد اللي احنا سميناه. هنا بقى في حاجه اسمها الانيميشن اندز. انت بمجرد ما خلصت المشهد
عشان يبدأ ينقل للمشهد اللي بعده. هيتحرك ازاي؟ هل هيتحرك جهة اليسار زي ما هو مختارها كده، ولا هنا جهة اليمين، ولا لأعلى، ولا لأسفل، ولا اللي هو ميكسد، ولا هيتحرك ازاي؟ فتعالوا كده نجرب المشهد اللي هو عامله كده اهو ونقول له ابلاي. احنا عندنا مشهدين في الرسم اهو، وتعالوا نعمل بريفيو. بص كده، طبعا ده بريفيو بملء الشاشة كده. هو خلص او بيخلص في المشهد الاول. شوف هيتحرك ازاي لمشهد السيارة بعد كده. طبعا بعد كده احنا هنتعلم ازاي نتحكم في وقت الرسمة. شوف هنا اتحرك جهة اليسار خلاص، وبدأ يرسم في المشهد التاني. هنعمل طبعا خروج وهنرجع تاني للايه، للسيتنجز. طب لو عايزين نخليها الاعلى تمام كده، اقول له اوكي. بس هنا محتاجين بقى نقلل وقت الايه، الرسمة. وممكن اسحب، اجي هنا بين الحد بين المشهد ده والمشهد ده، واقلل وقت الايه، الرسمة خالص عشان ما اطولش عليكم. وتعالوا كده نعمل بريفيو. بص كده هنا عندك اهو رسمها بسرعة. شوف بقى هيسحب لاعلى. بص كده ايه اللي بيحصل. سحب لاعلى وبدأ يرسم المشهد الاخر. انت طبعا هنا بتبدأ تشوف المشروع بتاعك وشوف انت محتاج تصممه ازاي. تمام كده. ده كده بالنسبة للايه، للمشاهد. هنا في حاجة اسمها سمارت مود. ايه السمارت مود ده؟ لو احنا لاحظنا واحنا بنعمل بريفيو هنا، بنلاحظ ان هو لما بيجي يرسم يمسح مكان الحاجة وبعد كده يبدأ يرسمها. وطبعا ممكن هو لما يجي يمسح بيستخدم الفينجر صباعه او بيستخدم اريزر اللي هي الاستيكة. وممكن اقفل النظام ده. تعالوا كده ايه، هو استخدم كان الاريزر، تعالوا كده نستخدم الفينجر الصباع ونشوف كده ايه اللي بيحصل. وركز في المشاهد اهو. بص كده بريفيو. بص بدأ يمسح بصباعه وبعد كده ايه، بيبدأ يرسم الشخصية اهو. طب لو احنا مش محتاجين الغي الكلام ده خالص، اروح للسيتنجز واقول له هنا بدل هنا اقول له اوف، اقفلها لي خالص واقول له ايه، ابلاي. تمام. كل الاعدادات اللي احنا بنعملها من المكان ده بيطبقها على المشروع بتاعك كامل. تمام كده. طيب لو انت بقى محتاج تعدل مثلا في المشهد التاني بس، يعني محتاج تعمل بعض الاضافات في المشهد التاني، وبعد كده نرجع للاعدادات كلها، بنروح ضاغطين بقى على حاجه اسمها ايه، السينز سيتنجز. هنا بيخصص لك الاعدادات الخاصه بالمشهد الثاني اللي هو السياره. طبعا علشان الاعدادات دي تبدا تتنشط معاك، هتروح ضاغط على بدل ما دي اون هتخليها ايه، اوف. هيبدا ينشط معاك بقى شكل الايد. هنا بقى اللي هو اكسترا تايم واريز مود. طبعا احنا قلنا اريز مود خلاص عملنا له اوف. الاكسترا تايم هو الوقت اللي بيترسم فيه بقى، انت محتاج تزود تقلل الرسم زي ما انت ايه محتاج. وفي حاجه اللي اسمها الستارت تايم والاند تايم. الستارت تايم يعني معناها الوقت اللي هو يبدا يرسم فيه الرسم قد ايه. خلاص. وهكذا. بنقول له طبعا ايه، تزود بقى من علامه الزائد وتنقص من علامه اللي هو الماينس، وبعد كده تقول له ابلاي. تمام كده. ويبدا يطبق لك الاعدادات اللي انت عملتها على الرسمه دي. تمام كده. نيجي برضو في الجزء هنا اليسار، في عندك حاجه اسمها سيف. طبعا السيف هنا بمجرد كل حاجه انت بتعملها على البرنامج بتروح ضاغط على علامه السيف عشان تحفظ. وطبعا هنا البرنامج كله بيخزن على الكلاود الخاصه بالبرنامج. فانت طبعا بتعمل شغلك وبعد كده بتقفل وترجع، ممكن تاني يوم تكمل وتالت يوم تكمل لحد ما تخلص المشروع كامل. تروح ضاغط على اكسبورد يعمل لك ريميندر ويبدا ينزلها لك على الجهاز عندك، تمهيدا انك انت ترفعها على اي منصه بقى، سواء كانت اليوتيوب او الفيسبوك او اي منصه انت شغال عليها. نيجي بعد كده في حاجه اسمها اللير، الطبقات، اللي هو الديلاي والديوريشن. الديلاي هنا بقى وقت الرسم قد ايه. طبعا ممكن اتحكم فيها من المكان ده البلس والماينس، وممكن اتحكم بيها عن طريق السحب والايه والافلات، وهنتعلمها واحده واحده مع بعض بعد كده. تمام. دي بالنسبه للتوقيت والتحكم في الرسمه كلها. طبعا في كل مشهد قدامك ممكن بيرسم اكتر من حاجه. فهنا كل صوره مثلا الرسمه دي جايبها لك في وقت قد ايه. طب الرسمه مثلا الراجل ده او الست دي في وقت قد ايه، السياره في وقت قد ايه، وهكذا. كل حاجه الوقت بتاعها قد ايه هنعرف، بحيث ان احنا بعد كده نظبط الرسم مع التعليق الصوتي. تمام كده. طيب
ده كده بالنسبة للجزئية دي. نيجي بعد كده بالنسبة اللي هو السيتنجز، تحتها بقى علامة اللي هي الزائد دي اللي هي مكان الكاميرا، وهيبقى لها محاضرة خاصة بيها. هنا بعد كده ده التايم لاين الخاص بالمشاهد اللي احنا بنضيفها وبتظهر مكانها على الشاشة هنا قدامنا. بعد كده هنا لو احنا محتاجين نضيف موسيقى هيكون في التايم لاين ده. واخر تايم لاين من تحت اللي هو التعليق الصوتي، ممكن تجيب تعليق صوتي من بره البرنامج، وممكن تضغط على علامة البلس وتبدأ تسجل التعليق الصوتي على البرنامج نفسه. وانا طبعا ما بنصحش بحاجة زي كده، لانك انت الاول المفروض هتعمل التعليق الصوتي وتعمل له مونتاج، وبعد كده تبدأ تدخله على البرنامج. دي كده ببساطة اللي هي واجهة برنامج دودلي. طبعا واجهة سهلة وبسيطة وفيها كم معلومات كبير النهاردة اللي احنا قلناه، ولكن الحاجات دي لما نبدأ نطبقها مع بعض عملي واحدة واحدة هنعرف ازاي نستخدمها وازاي نظبط الحاجات دي. وبكده نبقى خلصنا محاضرة النهاردة، وبإذن الله انتظرونا في المحاضرة الجاية بقى وهنكمل السلسلة مع بعض. وفي النهاية لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.